بحادمة سهول والسرافيم ذو الصفلة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تفتر وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثة تقيس لأنك قبل الكل لم تزل أيها الأب ولك ابنك نظيرك في عدم ابتداء وبما أنك حامل روح الحياة المساوية لك في الكرامة توضح أن الثالوث بلا انفصال أيتها البتول الكلي قدسها أم الإله ويا معيني الكلمة وخدمه يا جميع مصف الأنبياء والشهداء بما أن لكم الحياة خالدة تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع فإننا كلنا في الشدائد حاصلون حتى إذا نجونا من ضلالات الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين قدوس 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 أيها الرب المثلث التقديس ارحمنا وخلصنا أمين.